رسالة بسيطة للمسؤول. تعرف انت انه 6 سنوات يلا يدخل الابتدائيه، ب6 يخلص الابتدائيه، 12 سنة متوسطه اعداديه، يطلع يصير عمره 18، 4 سنوات كليه، 22 سنه. 22 سنة يتخرج، okay، 10 سنوات يقعد. انا اعرف عندي اصدقاء، انا واحد من الناس متخرج صار لي 6 سنوات، بس هسه انا اعلامي لا ضير في ذلك الحمد لله، بس مو اصدقائي، انا اعرف 10 سنوات ما متخرجين، متخرجين 10 سنوات وما متعينين، يعني عمره 32 سنه. هذا شوكت يلحق يتزوج حضره المسؤول؟ ما سمعت الفنان الكبير حسين نعمه يقول انا اروح اخطب لابني؟ ما هو ينطوه. هو حسين نعمه ما ينطوه مرة. كيف؟ ليش؟ ابني ما متعين. بلا عمل وظيفي. زين، هذا عمره حق 32. الناس حقه. حقه. زين، هذا عمره 32 سنة ولحد الان ما متعين. زين، شوكت يتزوج؟ شوكت يصير عنده اطفال؟ زين، شوكت يساعد اهله؟ شوكت يساعد امه؟ خليه يساعد نفسه. شوكت؟ ليش أنا أعطيه زين مصروف؟ والدي شوكت انا اساعده؟ شوكت انطي حقه؟ تعب علي بكبر، طايم فلوس بالابتدائيه وبالمتوسطه. شوكت اجازيه؟ شوكت اشيل عن والدي الايجار اني؟ شوكت اكون اسره؟ شوكت اسمع اولادي يقولوا لي بابا؟ من حقي اكون اسره، من حقي اتزوج. مو قاعد يرفضون لي، ما عندي، ما متعين اني. يعني قمنا نطلب احنا حقنا ونتمناه، وما يصير الحق تتمنى. انا اتمنى اروح للقمر، اتمنى اروح للمريخ، اركب صاروخ، اتمنى امنيه، بس مو حقي واتمناه. هنا الفرق. فنان كبير مثل حسين نعمه من يوصل لحد المناشده، هذا موضوع ترى كبير. لا تقول لي استاذ ابو الفلسفة اللي ينتقدك يقول لك شلون تناشد، قول له انت شو اخبار امل خضير؟ تعرف امل خضير شو اخبارها؟ ما انتقدني، هو ما انتقدني. لا، من متكلم عليك شلون ما ليش انتقدني. تناشد؟ تجاوز على كرامتي تشوف، لو وعلى انتقدك. اسمي. اريد ابحث، اقول شنو السبب، ما جاي افتهم. يعني اكو سبب هذا، انا اكو بيني وبينه فد ضغينه او فد قضية استاذ معينه. انت تعرف شو يطلب تقول لي له؟ بثار. استاذ عزيزي، قل له okay فن، okay يا حريمه، okay عراق بلد حضاره. يقول لك هذا الشارع احمد هندي بشارعنا ارملة وعندها اربع ايتام، شو كلهم حضارة من يجوعون؟ يا عزيزي انت ناس احنا تعبت. خلينا نترك الانفعال. تعبت. وانا إن هذا شاء الله مسلمة يكون بيد رب القادم أجمل. العالمين. مسلمة بيد الله، انا اقدر اذيه واخذ حقي اقدر اخذ، اقيم عليها دعوه قضائيه. انا من قابلت فخامة رئيس الجمهورية الدكتور برهم صالح وقابلت رئيس البرلمان الدكتور محمد الحلبوسي، قلت لهم انا ما اريد شيء الي حتى لا اكون اناني، يعني انا حالي حال الاخرين. سعفوا الشباب اللي يملؤون الشوارع عطاله بطاله ويقعدون في مكانات احيانا مشبوهة وربما ينجرفون الى احسنت. تدخين مادة. ما كان اكو قبل شيء. انا اتذكر تخرجت سنة ال 65. تعينت سنة ال 66.